السلام عليكم. اليوم ان شاء الله راح نبداو لو كور تاع البيتون. دونك راح نهضروا على واش هو البيتون وين نقدروا نستعملوه. بون كيما كنت نقول لكم البيتون هو راه بارمي لي لونغاج دو بروغراماسيون شغل لي بلوز يوتيليزي. الناس كاع راهم يستعملوهم بزاف وما نمشيو نتلاقاو يهضروا عليهم منا علاش باسكو ساهل بزاف بارابور لي لونغاج الاخرين. اكزومبل كنا نبداو سي بلس بلس جاي شويه واعر. علاش باسكو قريب لونغاج ماشين كيما قلنا. حاجه كي تكون قريبه لونغاج ماشين دائما تكون واعره بارابور البيتون. بيتون قريب لونغاج هيومان باسكو عليها شغل قريب لونغاج هيومان عليها كي حنا نشوفو ان بروغرام نفهموه. باسكو اكزومبل كنا نرفدو ليكزومبل تاع ان طابلو. عندنا ان طابلو باغي نرتبوه كنا نرفدو زعما بالسي بلس بلس ولا بالبيتون. سي بلس بلس خصنا نديرو اون بوكل وخصنا نديرو اون فاريابل طومبورير باش ترفد لا فالور اللي فاتت. ليسونسيال راح خصنا نديطايو البروغرام باش لا ماشين تفهم واش باغي نقولو. بصح بار كونطر ان بروغرام اللي نديروه بالبيتون نو. بيتون باغ اكزومبل نقولو نرتبو طابلو يسيفي جوست نديكلاريو طابلو نديرو الطابلو هذاك البوان سور سيستم اون اونغلي يعني يرتب لك طابلو ديريكت. صديق كاين دي فونكسيون ديجا بري ديفيني يخدموا الخدمه. علي هذوك البيتون اللي نستعملو بزاف باسكو شغل ليزي بيبل باسكو سي فاسيل. ما يسحقش دير خدمه كبيره ولا باش دير حاجه شغل كلشي واجد. يسيفي جيست تعرف لي بيبليوتيك تعرف لي موكلي وتستعملهم. ميم سي با لا بين تحفظهم. قادر كي تجي دير ان بروجي تحوس على الصوالح اللي تحتاجهم شغل دير دوكيومونطاسيون غير على واش تحتاج ودير البروغرام تاعك. باسكو اكزومبل دروكا كون نقول لكم فاش يوتيليزي دروك هو يستعملوا البيتون بزاف صوالح. مي صوالح اللي بلو شغل اللي يهضروا عليهم بزاف كاين يستعملوا في ديفلوبمون ويب يستعملوا في لي ديفلوبمون تاع لي جو فيديو ويستعملوا بزاف في الاخر في الماشين ليرنينغ ديب ليرنينغ. علاش باسكو اكزومبل باش نديرو ان بروغرام ولا حاجه فيها ماشين ليرنينغ ولا ديب ليرنينغ يعني شغل عندك ان بروغرام تبغي انكلو فيه الماشين ليرنينغ ولا ديب ليرنينغ. كاين دي زالغوريثم كبار فيهم خدمه يخدموا باش تقدر تدخلهم في البروغرام تاعك. مي بار كونطر في البيتون كاين ديجا كاين دي بيبليوتيك ديجا بري ديفيني فيهم لي زالغوريثم هادو. سما نعيطوهم نستعملوهم كوم سي اون كلاس. سما ما تحتاجش كاع تكتب الالغوريثم ولا تجيب لا بيبليوتيك دير انكلي لا بيبليوتيك ومن بعد تستعملها كوم سي كاع ما تحتاجش كاع تكون تعرف ماشين ليرنينغ ديجا باسكو راح تبدل غير لي فاريابل وتستعملوهم. سي بور سا دروك ولا البيتون ولا الناس قاولوا يستعملوا بزاف على جال هذه باسكو فاسيل يسهل عليهم الحاله. دونك دوكا راح نوريكم واش نقدروا واش هما لي لوجيسيال اللي تيليشارجيهم ولا باش تقدروا تكتبوا البروغرام تاعكم بيتون باش نديروا لي فيديو اللي راهم جايين. دونك باش نقدروا نكتبوا ان بروغرام بيتون حاجه الاولى خاصنا نتيليشارجيو لونفيرونمون بيتون كيما باغ اكزومبل كاين لونفيرونمون جافا و لونفيرونمون سي بلس بلس ميم لا ميم شوز هنا بالبيتون. هنايا دوكا نتيليشارجيوهم هاد اللين اللي نخليه لكم في الديسكريبسيون. هنايا نجيو هنا نشوفوا توجور كاين لا فيرسيون التاليه ولا تيليشارجيوها اللي كومباتيبل مع ويندوز. سينو اللي عنده ماك يشوف مع الماك اللي عنده لينكس يشوف مع لينكس. ليسونسيال تيليشارجيو لونفيرونمون تاع البيتون بوي نوريكم كي نتيليشارجيوه نانستاليوه راح يجي على هاد لا فورم هذيك شغل. هنا هذاك شغل نقدروا نكتبوا ان بروغرام بيتون نورمال هنايا سواء نكتبوه هنا ديريكت كيما في ماتلاب سواء نكتبوه هنا ديريكت سواء نديروا هنا ان فيشي نكتبوا البروغرام تاعنا هنا وين اكزيكوتيوه في لوتر فونتر يجي هنايا. دونك sinon de préférence انا جو بونس de préférence télécharger un IDE كيما في سي بلس بلس كنا نستعملوا كود بلوكس ديف ولا فيجوال ستوديو. ميم في بيتون كاين باغ اكزومبل اناكوندا ديجا سي اون بلاتفورم وفيها ديجا شحال IDE. سينون باغ اكزومبل كاين هذه لا فيرسيون هذه تيليشارجات انستالا وفاسيل ا يوتيليزي هذا البايشارم. دونك حتى هو نخلي لكم اللين تاع الديسكريبسيون. المهم اللي تيليشارجيوه انستاليوه راه يطلع لنا على هذه لا فورم. دونك باغ اكزومبل نسيو باين نكتبوا حاجه اكزومبل باين افيشيو حاجه. دونك كي نقولوا باين افيشي حاجه بلونغلي اي وونت تو برينت سامثينغ يعني باين افيشي سي برينت. دونك في البيتون عليها قلت لكم قريب للونغاج هيومان باين في افيشي برينت. دونك لو موك اللي ديجا اللي دايرينه باش افيشي ديجا دايرينه برينت من بعد لي بارونتيز لي غيومي من بعد نكتبوا حاجه هالو باغ اكزومبل من بعد سي بون. دابري واش نشوفوا محتاجين ني فونكسيون مين ني بيبليوتيك ني بوين فيرغول على لا فان ما كان والو محتاجين والو.
تكتب ديريكت برينت لا فراز اللي راك باغيها بوين اكزيكوتيو باش نكزيكوتيو سوا نجيو حنايا في هذا لو بوطون سوا نعصرو شيفت اف 10. دونك انا نشوفو هنايا بلا راه عندنا هلو وورد واش ما بغينا نافيشيو نقدروا نافيشيوها. دونك كانت هذه لا فيديو تاع اليوم. جيسبر نقدر نزيد لي زوتر فيديو تاع الكور تاع بيتون في لو بلوتو بوسيبل. واللي عندها كاش كيستيون ولا تقدر تخليوها لي في لي كومونتير، سينون تقدروا تكونتاكتوني بار لي ريزو سوسيو. السلام عليكم.